السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم جميع مغاربة العالم وداخل أرض الوطن. أزول في اللون خوتي، عيت من تمالك الأعصاب ديالي، ولكن استفزني واحد الحوتالة عايش في إيطاليا، جيت يصور المناطق السلبية عندنا في المغرب وتيمشي باش يرفع ال buzz ديالو. خوتي هاد الحقير هذا، حاشا وجهكم كرم الله وجهكم، الحقير هذا خصو المحاسبة وخصو العقاب. وهذا نداء للسلطات الوطنية، يعني باش إلا دخل لأرض الوطن يعتقلوه ويصيفطوه للمكان ديالو الصحيح. واسمع المسخ، والمغاربة راه رجال عليك، والله ما توصلهم بالله. ومازال المحاسبة إن شاء الله، ملي تدخل لهنا لأرض المغرب غتشوف الويلات ثم الويلات، لأن كل واحد كيقذف هاد الأرض السعيدة راه ما كيجني إلا وانت راك عارف. وتحية لخوتي المغاربة اللي في الطاليان، ونطلب منكم هو طاقيو هاد القرد هذا، لأن صراحة ديك الطريقة، حيت هو أصلا كيصور دوك البلايص على حساب الثقافة ديالو فين عايش هو، ما جا ما شاف ما والو، عايش في العروبية وعايش حياة ديال السراحة، واخا السراح راه راجل عليه، لأن اللي غيدير هاد الأفعال هادو ويتنكر للوطن ديالو هذا إنسان حقير. ولكن ما تنلوموش هو، نلوم والديه اللي مربينو. واش هاد الهضرة هادي اللي كيقولها الأرض ديالو فين تزاد وفين كبر وفين هذا، واش هادشي عاجبهم ولا لا؟ تنتمناو خوتي من خوتي اللي في أرض المهجر طاقيو هاد الكلب هذا، طاقيو وبينوا ليه المكانة ديالو الحقيقية. واسمع القرد، شتي البرج ديال محمد السادس راه هو، شتي تيبان لك، شتيه وراه تما فين غنعلقوا امك لا جيتي دخلتي لارض المغرب. وسيدنا الله ينصرو والله يشافيه ويطول في عمره، وبزاف عليك لا انت لا غيرك، فهمتيني؟ وحنا ماشي، حنا ما كيشرفناش من تكون من انت اصلا، لان انت حتاله مبينين المكان ديالك فين كتشتغل. كون عا كنتي عامل النظافة، عامل النظافة عنده قيمة عليك، ولكن شي انت حتاله كتجمعي البقايا ديال الكور مع من خدام، كتجمع ديك القراعي ديال الدجاج وداك كلينيكس وداك الوسخ وداك العفن، لان انت اصلا عفن. وانا والله يا امك وكشتي كون شديتك يتربطك بعنقك وربطك في موتور ونجرجر باباك في الشانطي حتى تكون عبره لمن يرى يا المسخ. وحاشا عليك المغاربة، المغاربة رجال عليك، وسيدنا الله يسرو، وعاش الله الوطن الملك. وتحية لخوتي المغاربة فين ما كانوا، طاقيو هاد الكلب هذا، طاقيوه طاقيوه، والخبر في راسكم، وعاش الملك.